ليس من قبيل الصدفة أو البساطة أن يعكف قدماء المصريين على نقل ملايين الأحجار بعضها مسافة 1000 كيلو متر لبناء صروح عملاقة، إلا إذا كان خلفها حافز قوي أكبر من مجرد كونها مقابر ملكية. الإجماع الحالي ما بين كل الأثريين إن الأهرامات هي مقابر الملوك، وهي وسيلة تساعد روح الملك في الصعود لأعلى للالتحاق برع في السماء. على الرغم من شيوع نظرية إن الأهرامات مقابر من قديم الأزل، إلا إنها لم تجب عن عشرات الأسئلة إجابات مقنعة. إذا كان الهرم مقبرة، فلماذا بنى الملك سنفرو 3 أهرامات عملاقة كمقابر؟ والدفن في أنهي فيهم؟ هل التصميم الداخلي للأهرامات مناسب فعلاً للأنشطة الجنائزية زي الصلوات وحمل الجثمان وتشييع الموتى؟ ولو كانت الأهرامات مقابر، فلماذا انعدمت النقوش الجنائزية في أهرامات الأسرة الرابعة في الجيزة ودهشور؟ بالرغم من كل التنقيبات والحفائر اللي حصلت في مصر على مدار 200 سنة اللي فاتوا، لم يتم العثور على مومياء واحدة أصلية في أي هرم. كل ما سبق بيخلينا نعيد تفكير في الأهرامات ونحاول نوصل لإجابة على السؤال المطروح: هل بنيت الأهرامات لتكون مقابر الملوك؟ المجمع عليه من علماء الآثار الأكاديميين إن الأهرامات بنيت لتكون مقابر الملوك، وإنها اتبنت كلها غرب وادي النيل حيث غروب الشمس رمز الموت، وإن الملك فور وصوله للحكم بيدي أوامره بالبدء في إنشاء هرمه، ولا يدخر وسعا في الإسراع بالمهمة المقدسة اللي هتكون وسيلته في الخلود والصعود إلى السماء. لكن عندنا دلوقتي مجموعة كبيرة من علامات الاستفهام على فكرة إن الأهرامات مقابر. المفترض إن أي مقبرة ليها على الأقل 3 سمات مميزين. 1، بيكون فيها اسم المتوفى مكتوب بشكل لائق في مكان واضح ومكرم، خصوصاً لو كانت مقبرة ملك، وبيكون معاها النصوص الجنائزية أو النقوش. 2، بتحتوي على مومياوات. 3، إن لازم يكون التصميم الداخلي يشبه تصميم المقبرة، وده مثلاً بنشوفه بوضوح في وادي الملوك. لكن بالنسبة للأهرامات، أعظم 6 أهرامات مصرية خالية من أي نقوش أو رسوم، 3 في الجيزة، 2 في دهشور، 1 في ميدون. بل إن أهرامات الجيزة كلها مشتملة على أهرامات الأميرات خالية من أي نقوش، وباستثناء 9 أهرامات صغيرة الحجم ترجع للأسرة السادسة، فإن جميع أهرامات مصر اللي بتزيد عن 120 هرم ليس بها أي نقوش. طيب ليه الأهرامات الأعظم في الحضارة المصرية خالية من أسماء أصحابها والنصوص الجنائزية؟ رد الأثريين بيكون إن الكتابة المصرية لم تكن تطورت في الوقت ده، ولكن ده حصل بعد كده مع أهرامات الأسرة السادسة. والحقيقة إن الكلام ده بيناقض الحقيقة، لأن عندنا أكتر من أثر بيرجع لعصور الأسرة الثالثة والرابعة فيها نقوش. عندنا مثلا لوحة حسي رع في المتحف المصري، طبيب أسنان يعول للأسرة الثالثة. عندنا جداريات مرسومة ومنقوشة وملونة من مقابر الأسرة الرابعة في متحف اللوفر. وقبل ده كله عندنا صلاية مينا اللي بتنسب للأسرة الأولى وفيها نحت بارز، واضح من لوحاته إن الكتابة كانت واصلة لمستوى جيد جدا. وفي أدلة تانية كتيرة
وكلها بتدل إن عصر بناة الأهرام كان لديهم المقدرة الكاملة للكتابة والنقش والرسم في المقابر. فليه ما عملوش كده؟ إلا إذا كان هو أصلاً مش مهتم بكتابة النصوص. ثانياً، إذا كانت الأهرامات مقابر فيجب أن يكون هناك مومياء ملكية. العبارة اللي هقولها دلوقتي منقولة عن دكتور مارك لينر، أشهر عالم في مجال الأهرامات، والشواهد كلها بتأكدها. بيقول إنه في جميع الأهرامات المكتشفة في مصر اللي بتزيد عن 120 هرم لم يعثر في أي هرم ولا حتى في حالة واحدة على سبيل الاستثناء على مومياء واحدة أصلية. يعني إيه مومياء أصلية؟ يعني مثلا ده هرم منكورع، مفترض غرفة الدفن بتحتوي على مومياء الملك منكورع. المستكشف الإنجليزي هاورد فايس لما دخل الهرم في القرن 19 ما لقاش جثمان منكورع، لكن وجد شخص يرجع للأسرة 26 اللي هو بعد وفاة منكورع ب2000 سنة. يعني غرفة الهرم تم إعادة استعمالها كغرفة دفن. كمان عندنا نص مكتوب على الهرم، نص غير واضح، لكن صديقي المهندس محمد عبد العليم قارئ للهيروغليفية واستطاع استخراج بعض الكلمات زي رع، الدفنة الملكية، والعام 24. واللي بنى الهرم بالتأكيد كان قادر ينقش عليه بشكل أفضل من ده. معنى كده إن الهرم أعيد استعماله كمدفن من عصور لاحقة. هرم خفرع لما دخلوا بلزوني وجد بقايا عظام في الناموس الجرانيتي، افتكر إنها بقايا عظام خفرع فجمعها وأرسلها لإنجلترا للفحص، فبعتوا له الرد إن النتيجة بتقول إنها عظام طور مش بني آدم حتى، وهو ذكر الواقعة دي في كتابه عن مصر. فواضح برضو إن حد أعاد استعمال غرفة الهرم كماء ولي وترك بقايا عظام حيوانات في الجزء ده. لما دخل المأمون هرم خوفو نقل لنا المقريزي إن بعثة المأمون وجدت في الهرم الأكبر موتى من بني آدم وأكفانا كثيرة على كل واحد قد بليت بطول الزمان واسودت. رغم أن رواية المقريزي في بعض الأحيان حول الهرم فيها مبالغات كتير، لكن حتى لو افترضنا صحة الرواية إلا إنها كانت بتتكلم مش عن جثمان واحد، لا دول كتير. وده بيشير مرة تانية إن الهرم الأكبر أعيد استخدامه كمقابر في عصور لاحقة. هرم زوسر اللي المفترض إنه أول الأهرامات الحجرية، هل عثرنا على مومياء زوسر؟ الحقيقة مش متيقنين برضه. أسفل تابوت هرم زوسر اللي في الصورة ده عثر على أجزاء من عظام ذراع وساق. طبعا لا يمكن الاستدلال على صاحب الذراع والساق، ما ينفعش حتى نسيبها لزوسر. كمان سنة 1837 عثر أسفل هرم زوسر على ما يقرب من 60 مومياء تعود للعصور البطلمية، يعني بعد بناء الهرم ب 2400 سنة. وعثر كمان أسفل هرم زوسر على تابوت خشبي لتاجر يمني يدعى زيد، ومنقوش على التابوت بالخط المسند وعليه تراتيل وصلوات، ويعود برضه للحقبة البطلمية. والواضح إن التاجر كان على علاقة جيدة مع البطالمة، فتم معاملته معاملة النبلاء وتم تكريمه ودفنه أسفل الهرم بعد وفاته. هرم نفر إفرع عثر فيه على بقايا ورفات لشخصين، والاتنين شخصيات مجهولة مش عارفين هما مين، والاتنين تم العثور عليهم في نفس الغرفة داخل الهرم. كمان هرم الملك ميرن رع عثر فيه على مومياء بلا اسم، وموجود الجثمان بتاعه في متحف إيمحوتب في سقارة. والحقيقة برضو إن بنسبة كبيرة دي مش المومياء الأصلية، لأن العالم الإنجليزي إليوت سميث لما شافها في أوائل القرن العشرين استبعد إنها من الدولة القديمة، وكان رأيه إنها دفنة حديثة من الأسرة 18 من شكلها. وحسب كلام مارك لينر إنه حتى الآن لم يتم الكشف عليها بشكل جيد بالكربون المشع مثلا لمعرفة عمرها. إذن فالواضح إن في حقبة معينة شاع استعمال الأهرامات كمدافن لبعض الشخصيات المهمة. أهرامات سنفرو بدهشور وميدوم الثلاثة، وحتى الأهرامات الصغيرة اللي في سقارة وأبو صير لم نعثر فيها على مومياء أصلية. لم يتم العثور على أي مومياء أصلية في أي هرم. هل من المنطقي أن بعد المجهود الخارق والتكلفة الضخمة من أجل إتمام البناء ألا يستخدم أي ملك مقبرته في الدفن؟ الرد الوحيد اللي بيتم تقديمه هو أن جميع المومياوات سرقت والمحتويات نهبت في عصور الاضمحلال. يعني مثلا الهدف الأساسي من أهرامات الجيزة وتخليد الملك والمجهود الرهيب اللي اتبذل في بنائها وبناء المعابد الجنائزية اللي حواليها، كل المنظومة دي انهارت بعد 300 سنة بس
بسبب إن واحد حرامي دخل سرق الموميا. أنا مقر بحقيقة إن في أهرامات بالفعل تعرضت للسرقة، يعني هوارد فايس سرق هرم منكورع عيني عينك قدام الناس كلها، وخد التابوت الحجر اللي فيه، وللأسف السفينة اللي شايلاه وهي رايحة إنجلترا غرقت أمام سواحل إسبانيا وغرق التابوت معاها. لكن برضه هتفضل مشكلة إننا مش لاقيين مومياء أصلية في أي هرم. هل ممكن نلاقي على الأقل هرم واحد لم يسرق؟ من حسن الحظ إن عندنا حالة مؤكدة لم تتم فيها سرقة الهرم، وتم العثور على التابوت سليم ومقفول. في منطقة سقارة كان الأثري المعروف دكتور زكريا غنيم بيقوم بالتنقيب في هرم نسب للملك سيخم خت من ملوك الأسرة الثالثة. وبعد تنقيب لأكثر من سنتين استطاع دخول الممر الرئيسي اللي احتوى على 3 جدران حجرية، وبعد محاولات اتفتح الجدار الثالث وظهرت أمامه غرفة الدفن الملكي. فتح الجدار الثالث وظهرت أمامه غرفة الدفن الملكي، وفي وسطها تابوت أبيض رائع من الألابستر. دخل الدكتور زكريا غنيم مع عماله، وكانت فرحته كبيرة جدا لما لقى إن حواف التابوت سليمة وإنه مغلق ولم يسبق فتحه. معنى كده إن المومياء الملكية داخل التابوت سليمة، وإن دي هتبقى أول مومياء ملكية كاملة يتم الكشف عنها داخل أحد الأهرامات المصرية. بعد شهر كامل من الفحص والتنظيم كان العمال مستعدين لفتح التابوت، وحضر رئيس هيئة الآثار وكبار الموظفين والأثريين، والجميع واقف مترقب في غرفة التابوت على عمق 40 متر من سطح الأرض. دكتور زكريا غنيم أعطى الأمر بالبدء في عملية الفتح، وطيلة ساعتين كان العمال بيعملوا أقصى طاقتهم لإزالة طبقة الملاط اللي بتلزق الغطاء الجانبي للتابوت. وبعد جهد كبير استطاع العمال رفع جزء من الباب ليظهر ما بداخل التابوت، لكن لشدة الصدمة كان التابوت فاضي. المومياء راحت فين؟ دكتور زكريا كان هيتجنن. سأل نفسه هل ممكن يكون التابوت اتسرق؟ لكنه سرعان ما نفض عن ذهنه الفكرة دي، وصفها بالسخيفة غير المنطقية. لأنه ليه اللص هيهتم بعد سرقة المومياء ببناء 3 جدران وإغلاق التابوت بهذا الإحكام؟ هل يمكن أن يكون الملك جهز الغرفة دي وبعدين اتدفن في مكان تاني؟ لكنه برضه تراجع عن الفكرة دي، لأن مش معقول يكون أغلق التابوت ولزقوه كمان لدرجة أنه يستغرق ساعتين لفتحه إلا عشان في حاجة مهمة جواه. الدكتور زكي اسكندر من معمل التحاليل الكيميائية كان موجود وقت فتح التابوت، وأخد عينة من الغبار الموجود في الصندوق لتحليلها، لكن لم يتم ذكر أن التحليل توصل إلى حاجة مهمة. ودكتور زكريا غنيم ذكر قائلا أنه هو كلما تعمق بدراسة التابوت بشكل أكبر من الداخل تأكد أنه لم يحتوي يوما على جثمان لإنسان. إذن بناة الهرم قطعوا الصندوق وفرغوه وبعدين قفلوه عن عمد، وكان المقصود أنه يبقى مفرغ. لكن ليه كل ده؟ الحادثة دي سببت له إحباط شديد، وهو أورد القصة بالكامل في كتاب الهرم الدفين، وترك السؤال معلق في آخر الكتاب ولم يعثر له على إجابة: أين اختفى جثمان الملك؟ الحقيقة إن قصة الدكتور زكريا غنيم مهمة جدا، لأنها بترد على الحجة بتاعت إن لا يوجد مومياوات وإن كل الأهرامات اتسرقت. طب عندنا هرم أهو ما اتسرقش وبرضه ما فيهوش مومياوات. كمان فكرة إن الأهرامات مقابر وقعتنا في مشكلة أكبر، وهي تفسير أي اكتشاف أو أثر من خلال منظور المقبرة. إزاي؟ عندنا مثلا 3 أهرامات عملاقة منسوبة للملك سنفرو: هرم ميدوم، هرم المنحني، والهرم الأحمر. مفترض إن سنفرو هيتدفن في هرم واحد بس من دول. فأصبح السؤال دلوقتي: هو الملك سنفرو ليه بنى 3 أهرامات كمقابر ليه؟ وأصبح الأثريين مطالبين بتبرير وجود هرمين من دول بإن هما غلطة. موضوع إن هرمين بالحجم ده بالضخامة دي اتبنوا وتركوا بسبب إن هما غلطة شيء غريب جدا، ومحتاجين نقف عنده شوية عشان نفهم هل هما فعلا اتسابوا كغلطة ولا لأ. هرم ميدوم أحد الأهرامات الضخمة في مصر، وارتفاعه الأصلي المفترض كان 92 متر والمتبقي 65 متر. تم بناؤه بواسطة الملك حوني، ومات حوني فجأة، فجاء الملك سنفرو وأتم بناء الهرم حسب ما هو مذكور في المراجع. ولسبب لا نعلمه قرر الملك سنفرو وقف العمل في الهرم والبدء في هرم جديد في دهشور. خد بالك، هرم ميدوم بدأ يتغطى بالكسوة الحجرية اللي هي بتكون أحد آخر الأعمال في الهرم،
والمعبد الجنائزي مبني، ومائدة القرابين موجودة ومصقولة علامة الانتهاء، يعني تقريبا الهرم خلص. فإيه اللي خلى الملك سنفرو بعد بذل المجهود الكبير ده في هرم ميدوم اللي أوشك على الانتهاء إنه يصرف نظر عنده؟ دكتور أحمد فخري ودكتور مارك لينر في مراجعهم قالوا إن التوقف حدث لسبب ما ولم يذكروا السبب. لكن عثرت على رأي للدكتور سيد حواس في مقال بجريدة المصري اليوم إن مهندس الهرم نفر ماعت لم يجد الأحجار التي تكفي لاستكمال الهرم. هو رأي غريب جدا برضه، لأن حساب مواد الخام ده المفترض إنها من أوائل الإجراءات اللي بتتعمل قبل بناء أي منشأة. طب حتى لو افترضنا إن فعلا أحجار المحجر نضر، ليه ما جيبش أحجار من أقرب محجر أستكمل بيه الهرم؟ رغم كل المجهود في إنشاء الهرم إلا أن الملك سنفرو لم يدفن فيه، وحتى والده الملك حوني اللي هو المؤسس الأصلي برضه ما اتدفنش فيه، ولم يدون أسمائهم فيه، ولم يستعمل ميدوم كمقبرة، لأن الهرم ما عجبش الملك أو لأي سبب تاني. وتم البدء في هرم دهشور المنحني. هرم المنحني هو واحد من أضخم الأهرامات المصرية، بيوصل ارتفاعه ل 100 متر. لما وفد الأثريين الأوروبيين إلى مصر لدراسة الآثار وشافوا الانحناء ده احتاروا في تفسيره، فاقترح واحد من الأثريين الإنجليز المعروفين وهو السير جون جارنر إن البنائين غيروا فجأة من زاوية البناء للانتهاء بشكل أسرع من الهرم، لأننا لو كملنا الهرم بالزاوية الأصلية هيوصل لارتفاعه 130 متر، وشاف إن الارتفاع ده ممكن يسبب انهيارات للهرم. لكن بعد التعديل الملك سنفرو ما عجبوش الهرم، واعتبروا إن المشروع فشل وأمر ببناء هرم ثالث. والحقيقة إن الرأي ده اتفرض علينا برضو من الأثريين الأوروبيين وأصبح حقيقة دامغة. محتاجين نشوف إذا كان هرم سنفرو كمان غلطة ولا لأ. أولاً بافتراض إن هرم ميدوم الأول ده كان غلطة، المفروض بقى يكون المهندسين على قدر كبير من الحرص والتأني وكل حاجة تدرس كويس عشان ما نغلطش تاني. ومع ذلك حصل برضو غلطة في بناء يعادل تكلفته حالياً عشرات أو مئات المليارات. هل الملك سنفرو كان جايب ناس مبتدئين يبنوا الأهرامات بتاعته؟ علامات انتهاء الهرم موجودة زي الكسوة الحجرية والمعبد الجنائزي اللي تم اكتشاف بقاياه، وكمان هرم الكا العقائدي اللي ورا الهرم الأصلي. كل الحاجات دي كانت تتعمل بالفعل. طب ليه اتعمل كل ده وتم تغطية الهرم بالكسوة الحجرية إذا كان الهرم أصلا فيه مشكلة؟ وده يدل إن الملك ما اتفاجئش بالمال ولا حاجة. في رأي بيقول إن حصل تداعي للهرم والبناة خافوا عليه من الانهيار، وبالتالي اعتبر المشروع فشل. الخطأ وارد في أي مشروع كبير أو صغير. عندنا مثلا برج بيزا اللي في إيطاليا مال بعد بنائه مباشرة بسبب ضعف التربة. فالخطأ وارد، لكن النقطة إنك لازم تثبت الخطأ ده. في 2 من الأثريين الإيطاليين جم في فترة الخمسينات لمصر لدراسة الأهرامات المصرية، مارجوليو ورينالدي، وكملخص دراستهم أخرجوا كتاب بعنوان الهندسة المعمارية لأهرامات منفيس. وصلوا فيه لنتيجة إن الهرم المنحني بحالة جيدة، وإن مفيش دليل على موضوع تداعي الهرم المنحني. ولسه من قريب في لجان هندسية مصرية وأجنبية أكدت إنه بحالة جيدة، بدليل إن الهرم مفتوح للزيارة والناس النهاردة بتدخل وتخرج بأمان من غير أي مشاكل. إذا موضوع الهرم متداعي ده برضه رأي مفيش دعم قوي ليه، ولجأنا له فقط كتبرير. طيب بافتراض فعلا إن الهرم المنحني فشل كمشروع وقررنا نعمل هرم تاني جنبه، في أي مكان لما بيتعمل مشروع ويفشل وناوي أعمل حاجة بديلة، فريق العمل بيبدأ يفكر إزاي أقدر أستفاد من المشروع اللي فشل ده. المنطق بيقول إن لو الهرم غلطة هاخد حجارته أستفاد بيها في بناء الهرم الجديد، بدل ما أروح تاني المحاجر وأقطع حجارة وأبذل مجهود ووقت وفلوس مهدرة. إحنا أحيانا بنفضل نتغنى بعبقرية بناة الأهرام، قدرات بناة الأهرام وذكائهم، لكن في نفس الوقت بننسب لهم أعمال في منتهى الغباء وعدم الكفاءة. الخلاصة في موضوع الهرم المنحني إن كونه غلطة أدلته ضعيفة جدا. واضح إن الهرم تم تصميمه ليكون منحنيا من أول يوم، وفريد في تصميمه الخارجي وفي ممراته الداخلية الطويلة، ومفيش فيه أي أخطاء. ورغم كده في إصرار إن يتم اعتباره غلطة. ولحد آخر كتاب صادر عن الأهرامات بعمل مشترك بين دكتور سيد حواس ودكتور مارك لينر في كتاب جيزة اللي صدر سنة 2018 ما زال الهرم المنحني بيعتبر غلطة. وده كله بسبب فكرة المقبرة اللي بتجبرنا إننا نعين هرم واحد بس كمقر دفن للملك سنفرو. بعد فشل الهرم المنحني حسب النظرية الرسمية أعطى الملك أوامره ببناء الهرم الأحمر.
مفترض ان الهرم الاحمر اتعلموا فيه من الاخطاء اللي قبل كده واصبح اول هرم كامل. لكن محتاجين نشوف دلوقتي الجزئيه الثالثه، هل تصميم الهرم من الداخل تصميم مقبره ولا لا؟ تعال نحط تصور عمليه الدفن في الهرم الاحمر ممكن تتم ازاي. اولا ارتفاع المدخل 28 متر، ادي اول مشكله. ليه المدخل اللي اتعمل على ارتفاع 28 متر؟ هيكون في مشقه في عمليه رفع تابوت الملك. التصور انه اكيد بنوا مدرج او حاجه يطلعوا عليها. هنفترض ان ده اللي حصل، وصلوا للمدخل الرئيسي. عايزين بقى يدخلوا تابوت الملك. هنا المشكله الثانيه، المدخل ضيق جدا. بنى هرم عملاق بارتفاع 100 متر وجاء عند المدخل وعملوا متر في متر. يعني لو عايز تمشي في الهرم لازم تمشي محني طول الطريق، والممر بيعدي شخص واحد بس. طبعا ده ما ينفعش باي حال يكون ممر جنائزي، يعني حتى لو في كهنه ووزراء بيشيعوا الملك هيبقى ظهرهم محني وكأن مصمم الهرم كان ناوي يقسم ظهر المشيعين. وطول الممر 60 متر. وجثمان الملك عشان ينزل لازم ينزل لوحده، ما ينفعش يتشال لأن المساحة ضيقة جدا. طريقة نزوله هتبقى حاجة من اتنين، يا إما هيزحلقوه، وطبعا دي حاجة لا تليق بالملك لأن ممكن الجثمان يتخبط أو يتحطم. الطريقة التانية إن هم هيربطوه بحبل وينزلوه. أعتقد دي الطريقة الوحيدة المنطقية للإنزال، وإن كانت برضه لا تليق بالملك. طيب تم إنزال الملك بالحبال. من غرابة التصميم بقى إنه نزل الملك على نفس مستوى الأرض، يعني هو طلع فوق وبعدين نزل تاني لمستوى الممر. إيه المشكلة إنه كان يعمل الممر الجنائزي مستقيم ويكون واسع ومريح؟ بالعكس كمان هيكون أسرع في الوقت وأقل في الأحجار المستعملة وأسهل في التصميم والتنفيذ. بعد ما جثمان الملك نزل لمستوى الأرض بتقابلنا أول غرفة، بيتم تصنيفها إنها غرفة لوضع الأساس الجنائزي وحاجات المتوفى وكده. الغرفة بسقفها المتدرج بينتقل بعد كده للغرفة اللي بعدها. وهنا بتظهر مشكلة جديدة، إننا محتاجين نرفع جسم الملك 7 متر عشان ندخله في غرفة الدفن. السلالم دي ضافتها وزارة الآثار حديثا، إنما عشان الملك يدفن محتاجين حد من فوق يسحب الجثمان بحبل. طيب هي ليه حجرة الدفن اتعملت عالية قوي كده؟ وزي ما احنا شايفين ما فيهاش لا توابيت ولا نقوش ولا أي حاجة. بعد مجهود شاق وبناء 3 أهرامات وملايين الأطنان من الأحجار والعمل اللي استمر سنين، المفترض إن الهرم ده يكون هو المثوى الأخير لسنفرو. فهل اتدفن فيه؟ هنا بيرد علينا الدكتور أحمد فخري اللي عمل بنفسه حفريات في أهرامات دهشور، ولم يعثر على أي أثر يدل على استخدام هذا الهرم ليكون مدفنا ملكيا. في مؤرخ ألماني اسمه أثناتسيوس كيرشر في القرن ال17 كان من أوائل الأوروبيين اللي كتبوا عن الأهرامات وإنها مقابر للملوك. وضع صورة للهرم وأبو الهول. هتلاقيه راسم الهرم الأكبر بأبواب مزدوجة واسعة تناسب الجنازات، وأبو الهول يشبه رجل روماني. واضح من الرسم إن الراجل لا شاف الأهرامات ولا شاف أبو الهول، لكن يبدو إن رسمهم سماعي عن حد قال له إن الهرم مقبرة، فرسم الهرم فعلا بأبواب كبيرة وممرات عريضة مناسبة للمواكب الجنائزية، لأن ده التصميم الطبيعي للهرم لو اتبنى كمقبرة. إنما الممرات الضيقة اللي نازلة واللي طالعة دي مش مقبرة، دي حاجة تانية إحنا لسه مش عارفينها. من الدلائل اللي بيستند عليها أصحاب نظرية المقبرة هي متون الأهرام، وهي مجموعة من النصوص بتتحدث عن صعود الملك إلى السماء ليحيا في العالم الآخر. بيعتبروا إن ده دليل قوي على إن الأهرامات مقابر. متون الأهرام كانت في 9 أهرامات بس من 120، اللي هي أهرامات صغيرة أو متوسطة. زي ما شفنا إن أهرامات الجيزة ال3 تم إعادة استعمالهم، برضو أهرامات سقارة اللي بتنسب للأسرة السادسة تم إعادة استعمالهم. ومعظم الأهرامات إن ما كانش كلها حصل لها ترميم وأعيد استعمال بعضها في كتابة النصوص الجنائزية وربما كمقرات للدفن. هنلاقي تم إدخال أعمدة خشبية في أهرامات كتيرة علامة الترميم،
لأن أكيد البناء كان هيستعمل الحجر، إنما اللي جه رمم بعد كده استعمل الخشب. ده كله خشب أرز من لبنان. رمسيس الثاني نفسه قام بعمل ترميمات في هرم ونيس وكتب اسمه بالأعلى. منطقي كمان إن بعد منشآت الأسرة الرابعة العملاقة على ما نوصل للأسرة السادسة اللي هي جت بعد كده يكون حصل تطور في الأبنية وبقت أفضل، بس بنلاقي إنه انحدر انحدار شديد، وكأن المهندسين بتوع أهرامات الجيزة ودهشور دول انقرضوا. المسألة مش توفير بس في النفقات والموارد فعملت حاجة أصغر، لأ، ده في انحدار شديد في مستوى البناء. بنشوف هنا كلام الدكتور أحمد فخري بيقول: ونرى في أهرامات ومعابد ملوك الأسرة السادسة بعض مظاهر الانحطاط في فنون البناء. وبيقول عن هرم الملكة نت إنه أجمل هرم في ملكات الأسرة السادسة، ومع ذلك فإن زخارف السقف والكتابات التي على الجدران أبعد ما تكون من أن تسمى أنها جيدة الصنع، بل هي رديئة. هرم تيتي مثلا في سقارة هنلاقي الترميم واضح، وحتى في حجرة الدفن نفسها وانشئت بأنواع مختلفة من الأحجار، بلوكات حجرية صغيرة بجانب البلوكات الحجرية الضخمة والتابوت العملاق. إنشاء حجرة واحدة بأسلوبين مختلفين بيكون دليل قوي إن حصل تعاقب على الهرم من عصرين مختلفين، واحد بنى والتاني رمم وإعاد استعماله. اللي بنى حقبة مصرية واللي رمم برضه حقبة مصرية. في 3 أهرامات منسوبين ل3 من نساء الملك بيبي الثاني، ورغم ذلك النقوش في الأهرامات ال3 مكتوبة بصيغة المذكر رغم إن هم منسوبين لنساء الملك. طب ليه بيكتبهم بصيغة المذكر؟ إذن فبيبي الثاني ممكن يكون استعملهم على نص قبله، لأن المفترض إن دول نساء الملك بيتكتب لهم متون مخصوص. وهكذا بسبب التعديلات الكتيرة اللي حصلت في أهرام الأسرة السادسة هتوصل لنتيجة إن الأهرامات دي تم إعادة استعمالها، وقام ملوك الأسرة السادسة بإعادة توفيقها لتناسب أهدافهم للدفن أو للنقش أو لغيره. إذن فمتون الأهرام كنصوص لا يعتد بيها في الحكم على كل الأهرامات إن هي مقابر، ورغم كل ما سبق إلا إن حتى مع الأسرة السادسة ما لقيناش ليهم أي مومياوات أصلية داخل أي هرم. في نفق عميق في الأرض في سقارة بيتم تقديمه في المراجع إنه المقبرة الجنوبية للملك زوسر. طيب هو ليه الملك بنى هرم وبعدين بيانوا جنبه مقبرة؟ مش المفروض إن الهرم ده مقبرة برضو؟ ليه عامل مقبرتين جنب بعض؟ فالإجابة الرسمية إنها مقبرة ربما لا تكون لدفن الأحشاء. طيب ليه بندفن الملك في مكان وأحشائه في مكان؟ ما دي حاجة غريبة برضو. رأي تاني قال إنها مقبرة رمزية. طيب هو يعني إيه مقبرة رمزية؟ وليه بيعمل مقبرة رمزية قدام الهرم بتاعه؟ وهكذا أصبحت نظرية المقبرة هي اللي بتوجهنا مش العكس، وأصبح بيتم تقديم تفسيرات غير مقنعة لمجرد سد باب الأسئلة. في هرم مبني للملكة حتب حرس اللي هي والدة الملك خوفو، مبني على أساس إن جثمانها ينقل ويدفن فيه. المشكلة بقى فين؟ وجدوا مقبرتها مش في الهرم، لقوها في بير دفن جانب الهرم. أساسها الجنائزي وكرسيها عليه اسمها. طيب هي ليه ما اتدفنتش في هرمها؟ ما في هرم باسمها اهو المفروض تدفن فيه. فهنا جورج رايزنر الأثري الأمريكي اللي لقى المقبرة حط فرضية إن دي كانت مقبرة مؤقتة لحد ما الهرم بتاعها يخلص، وبعدين صرفوا النظر عن إعادة الدفن بعد وفاة الملك خوفو. طيب بعد وفاة خوفو ما هو في خفرع أو في جدف رع، يعني ما حدش فيهم اهتم إن هو يدفن جدته في هرمها، وكأنه موضوع تافه أو مش مهم. التصاميم الداخلية للأهرامات من ممرات طويلة وأحيانا متشعبة وغرف متعددة بيتم في معظم الأحيان تقديمه إنها لتضليل اللصوص. King Amenemhet's wing is situated to the north of the pyramid.
a bewildering system of passageways and dead ends. He wants to make it complicated, to confuse any would-be robbers, and to set them off false trails, to take them to dead ends, to snare them in deep shafts. They're trying any number of ways to secure the king's royal burial. يعني هل منطقي ابني هرم ضخم يتشاف من على بعد 10 كيلو اكني بقول للحراميه اتفضلوا هنا يا جماعه في ملك مدفون، وبعدين ابني لهم ممرات لتضليلهم؟ طب الممرات دي هتضلله كام ساعه يعني؟ فمهما كانت المتاهه هيوصل. وهكذا ممكن نجيب امثله من هنا لبكره. احنا في دوامه من التبريرات دي بقالنا 200 سنه، واللي تجيله الفرصه يطلع على اي كتاب جامع للاهرامات المصريه هيكتشف عدد لا يحصى من الحالات عن شخصيات اتدفنت في غير هرمها، او اسر متاخره اعادوا استعمال الاهرامات، او اهرامات فاضيه ما لقوش فيها حاجه، او اهرامات بلا غرف دفن اساسا. كل الاهرامات كده، مفيش حاله استثنائيه واحده. لو بصينا على مر التاريخ هنلاقي الدول بتنفق بسخاء وبتحط خطط طويله الامد على مشروعات تعود عليها بفائده حقيقيه وعظيمه، اهداف خاصه بالصحه، بالمعيشه او بالامن. دوله مثلا زي الصين استدعت عشرات او مئات الالاف من العمال في مشروع ضخم طويل الاجل زي سور الصين العظيم اللي استمر بناؤه أكثر من 7 قرون، والهدف في النهاية هو حماية الأراضي والشعب الصيني من غارات الشمال. ينطبق نفس الكلام على جميع القلاع والحصون، أبنية ضخمة اتكلفت وقت ومبالغ طائلة بهدف الحماية. إنما إن دولة تجند مواردها وإمكاناتها وتستدعي عشرات الآلاف من العمال على مدار مئات السنين الممتدة من أجل شخص واحد ويتم استعمالها فقط ساعة من الزمن يدخلوا فيه الجثمان وتغلق للأبد، ده مش في مصر بس لكن في دول عديدة، فده بيثير التساؤل حول الوظيفة الأصلية للأهرامات. لكن لو ما كانتش الأهرامات مقابر، أمال هي إيه؟